نخليهم يطلعوا. Speak about العربية بصح. Yeah. السلام عليكم. السلام عليكم. هيا دخلوا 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 نقصروا شوية. ما عندنا شيء غادي. واش راكم؟ Ça va. كاش جديد كاش قديم؟ واش تحكونا دوك نخلوهم كاع يدخلوا، بعد نطلعوكم شوية بشوية نقصروا نشوفوا. Sorry to English, you don't have a clear accent. Today is no English. Today is only Algerian. Algerian عربية برك. هيا شوف انت قول لهم بصح اسمك ما يعرفوكش. MD. معاد، ها هو صاحبنا معاد. اش راكم خاوتي؟ صاحبنا معاد. إيه كاع راكم تسقسونا نهضر عربية، أنا رانا نهضروا عربية بها الحمد ماشي لله. عقون. لا بالك كافي. لا أنا نهضروا عربية. لازم فهمتوا؟ إيه شكون حاب يطلع يقول كاش talent ولا حاجة هكذا؟ لا شوفوا اللي يطلع حبيتهم يعطني باش يعطونا كاش قصرة، فاهم؟ قولوا لنا حاجة عفسة جديدة ولا؟ ايه فهمنا عفسة ماشي هكذاك برك. You already got 17 requests. كوكو. شحال تحبوا كوكو يا عمار؟ انا بكم تشيكن باش تقولوا كوكو. Send someone on live. No, wait, let me see. Oh wait. No. بعيد. That's your اي صح نطلعوا. Yeah. هاي نبداو نشوف شكون نطلعوا. No. No. بعثوا لي لو كان حبوا تطلعوا معايا، بعثوا لي بعد نقصروا. Questions. يبارك فيك، يبارك فيك خويا صحة. شوفوا شكون كاين. CR بس ابعد. CR ماشي. شكون كاين؟ نبداو ب أنس. أنيس. هاي أنيس. هاي يطلع أنيس. بوما انت هو بوغوس تاع الانجليز كاع، انت هو بوغوس. شكون؟ بوما. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا، واش راك؟ لاباس ça va، انتم bien؟ لا غير الحمد لله. واش خويا ça va؟ Ça va الحمد لله. من وين انت؟ من وين؟ سكيكدا. إيه، صحاب سكيكدا. ما شاء الله ما شاء الله. سكيكدا عايشكم خويا. سكيكدا معروفة. dédicace صحاب سكيكدا. انا نديرو dédicace. ناس عزابه. وين؟ عزابه. عزابه ما شاء الله. واش تحكينا خو؟ والله يا خويا نستناو فيك انت يا تيجي en force l'équipe nationale ان شاء الله. ان شاء الله يا خو، ان شاء الله. ان شاء الله خويا. واش ندير خويا مع ليستر؟ انا الحمد لله تعرف، نحمدو ربي. واش الدعوة في سكيكدا؟ واش الدعوة في سكيكدا؟ كيفاش راهي الدعوة؟ كورونا وكيف راكم؟ كورونا ماشي بزاف الحمد لله. بس البرد كاين البرد هذاك. لا هنا même لا هنا خويا قتلتنا البرد لهنا. احمد هذاك البرد والو، هذاك البرد والو. كان جيت تشوف لهنا، كان تشوف لهنا انا يقول لك يقطعك البرد. صح البرد لهنا. خويا علي. ايه انا journaliste. دوكا نبعث لك message في ال privé، sinon ندير معاك interview اذا حبيت نخدم معاك. ابعث لي ونقصروا شوية. ما ان شاء الله خويا. يا خلاص خو نخليك، ما نزيد نطلعوا كاش واحد نشوفوا. نديروا فوتو. يا خلاص دير. لا انجوز بونت. خلاص بيا خو صح. هذوك نبعث لك. ابعث لي صح اخو. السلام عليكم. سكيكدا سكيكدا. سكيكدا، dédicace صحاب سكيكدا. شكون نزيدو؟ بعثوا لي دوك نطلعوا واحد معنا. سكيكدا معروفة بالبحر ديالهم. بلا بحر، عندهم بحر شابة. هاي تا خير ما شوف خير شكون طلع، خيرنا واحد. تواصل مع Algerian from Ireland. يجي يهضر عربية معنا بصح. دوك نطلع شمسو، شمسو تاع l'Irlande الجزائري. شمسو يهضر عربية. يهضر bien sûr. خلاص. Declined. معليش زيد. خاف خاف خفت يا شمسو. يا جو نزيد خير واحد. نزيد خير واحد صحاب. Let's go him. كوكو اخطونا هذا كوكو، قولوا سلام قولوا كوكو سلام عليكم. يا شريف شريف انا نستناو فيك. شريف بن عمر. بن عمر. يا شريف وين راك؟ تحشموش طلع. ما كاش شريف. نزيدو نحوسو. شوف connexion تاع البلاد. بجيزي قولهم يسقموها. ما كاش الباك دوك. شو الباك؟ بلاد. ما امنتش كنت في الجزائر واحد وقتاش رانا؟ العام اللي فات. العام اللي فات. العام اللي فات. العام اللي فات طلعنا الطرواجي كلش. صح عليه. السلام عليكم، واش راك خويا؟ Ça va؟ وعليكم السلام، لاباس؟ Ça va خو؟ لا غير الحمد لله، وانت كيفاش راك؟ الحمد لله. واش تحكينا؟ والله ça va، معك خوك من عنابة الجزائر. عنابة. عنابة. عنابة ما شاء الله. عنابة بلي force هنا. كاين. ما شاء الله ما شاء الله. يعيش كواش ليستر راهي ملاحة. الحمد لله خو، راك تعرف كيفاش راهي ملاحة. وانتوما les 23 ولا؟ ايه انا مع les 23، انا نخدمو تعرف كيفاش. Bon courage اخويا. صح ميرسي خويا. واش تحكي لنا؟ Ça va؟ والله غير الحمد لله. والله ça va. واش الاسلام؟ اسلام ça va ملاح الحمد لله. هيا bien سيدي. Bien. واش تقول عنابة؟ في الوقت كيف؟ الدار. هذا 8h. 8h؟ 8h. كرهتوا ولا راكم صابرين؟ ها مع البرد هذاك هوكا ما عندك ما دير برا. ما عندك ما دير. هم يخلوك تدخل الصطاد تما ولا مازال؟ كانش ما كانش. والو. والو. والجامع؟ الجوامع كاين. الحمد لله. عم يخلوا الناس يدخلوا. شوية كاين جوامع يخلوهم وكاين وحيد لا. ان شاء الله تعود تولي normal ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. دعاك شايف. ايه صح. انا في وقت شوية واعر تعرف كيفاش. صعيبة شوية. لازم واحد يصبر ويدعي. صح. هذه ابتلاء من ربي. شايف. وكيفاش وقت تجي تلعب معنا؟ ان شاء الله خويا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ما قريبش يطلعوك l'équipe A برك. الصبر يا اخي، انا نصبروا برك نكملوا نخدموا، مازال باش نحقوا ان شاء الله. بصح انا ان شاء الله نحقوا. تعرف الخدمة الخدمة هذيك هي العمل العربي. شكون العمل العربي هذيك هي صح. هاي تهلاو. صح اخويا، السلام عليكم. صح يعطيك صح. كاين بزاف ما عندها. ايه هاي طلعوا صحاب Alger دوك. شكون كاين صحاب Alger؟ طلعوا ويلي داير. كوكو تعال كوكو يا يا وليد وين راك؟ رانا نستناو فيك. تحشمش يا وليد. ما يحشمش وليد، ما يحشمش، ما يحشمش. عطيني نزيد نشوف ma connexion، واقيلا نشوفو. نحوسو. بوما. بوما حب يزوج. يا بوما وين راك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. واش How you راك؟ are? من اين انت؟ I am from Algiers. نهضر عربية معانا، نهضر باش كاع يفهم عربية. كي راكم دايرين شوية ça va مع قولهم les قولهم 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 وين انت؟ كي راهي؟ بوما بوما قولهم قولهم. قولهم، احكي لهم شوية. واش تحكي لهم؟ واش نقول لهم؟ واش نقول لكم يا اخو؟ تحكي صحاب يا اخو الكرهه في Alger مع الكورونا. واعرة. ما تكذبش عليهم، ما تكذبش، ما تكذبش. دور كاميرا، دور كاميرا، دور كاميرا. عقال. والله Alger راهي نو. يطيح. راني في حراش. حراش. ايه الدورة تاع حراش. الواد الحراش. الواد الواد الدورة تاع الحراش. صح عنده الحق. واش خو ça va؟ ما راناش نسمعوا بوما. كاين شوية اللي يا connexion تاع الجيزي ديالك. كاين شوية تاع الجيزي. شوف هيا كاين شوية les questions. انت جزيري؟ انا جزيري، انا جزيري. سوداني. نص جزيري، بابا جزيري ويما من l'Irlande. واش ثاني كاين questions؟ ال connexion ديالو مع وليت ما راناش نسمعو فيك خو. نسمع يا اخو. ما كاش ال son. اسمح لنا بوما. عندك اسمح لنا نزيدو جيزي يا نزيدو نحوسو شوية. يا شكون كاين؟ واش وليد حشمت؟ نعاودو نسيو وليد. نسيو. وين راه وليد؟ هاي وليد. تحشمش وليد. وين شكون؟ في دراريا. Speak too much. واش علينا؟ واش وليد؟ السلام عليكم خويا. واش راك؟ صح مانيش نسمع فيك. هتكون في المايك ديالك. الميكروفون. اسمع. خلاص هكذاك بيا ولا غير الحمد لله خو. انت واش حبيبي؟ ça va خويا. Ça va خاوتي لاباس؟ والله الحمد لله. ماك واش تجو كاع يا حبيبي، ماك واش تجو؟ يا خويا واحد يا اخو. البلاد مغلوق كاع يا اخو. يا ودي ميتة يا اخو، الله راه ميت. زادونا حاولنا صطاد ماكش l'ambiance والو اخو. راك تونطريني boxe ولا والو؟ والو عليلو. شت الكورونا الضربة الاولى ما حلوش، ما فتحوش، من ثم صارت مغلوقين بلا معرفة بلا. لازم نقول لك واش دير. لازم تونطريني وحدك في الدار بصح ما تنساش. اني وحدي يعني، لازم وحدي يا اخو. لازم تسودا كاع كيما تسودا عليك. راك تعرف انت. سمعت خو. يا اخو لا ضربة كورونا الاولى حبسونا كلش. كجديد ولد. واش تحكي لنا؟ واش تحكي لنا؟ قديش مجدد. ميتة ميتة شت ميتة البلاد هي ميتة حبيبي. يعطينا كاش حكاية. ما راك دير والو بصح بالوقت. كيفاش تجوز الوقت؟ كيفاش راك تجوز الوقت؟ لا والو يا اخو، صباح ربي الحوم ماشي الحوم واقف في الدار. كاين البرد، كاين البرد دوكلا كيفاش راهي؟ البرد برد. انا بالجاكيته في الدار. البرد خوف في الدار واش تشوف؟ صح البرد كاين. راك تشوف لا كان قالت يا اخو. عاود ما سمعتكش خو. الو واش قلت؟ connexion ديالك عاود. راك تسمع يا اخو؟ راني نسمع، يعني نسمع. لو كان عاود واش قلت؟ connexion ديالك راحت يا اخو. يعني ال connexion هي ما نسمعو فيه. نشوفو، نزيدو نشوفو شكون كاين. First one, see what he's saying. السلام عليكم. وعليكم السلام جوستن. الله خو. صح. السلام عليكم خويا، واش راك؟ سلام، واش راك؟ لاباس؟ والله غير الحمد لله، انت واش راك؟ والله غير لاباس الحمد لله. كي سمك الله؟ مصعب. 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 ما شاء الله. شاف يا عمرك؟ يا كيف يا عمري 18. ما شاء الله. وين تكون خو؟ انا البرج. البرج. باين راك مع الباك، ها؟ راك مع الباك. خلصتو السنة. خلصتو ما شاء الله. جزتو ولا ما جزتش؟ نجحت. الحمد لله. مازال ما يتصلوا في ال 3G كي يجي الباك. كي مازالوا ينحيو فيها. ينحيو فيها. بلادهم هكاك. عرفتها واعرة. زين وحدهم. والله واش كيش بديت كيش خدام؟ والله رانا bac confinement، ديما مع ال confinement. Confinement لازم بنادم يكون. واش تقرا؟ واش تقرا؟ كيما قلت لي؟ واش تقرا؟ انا دوك طلعت الجامعة، درت maths informatique. ما شاء الله. ما شاء الله، ربي يعاونك ان شاء الله. ان شاء الله ربي يوفقك علي. عاود خو؟ ربي يوفقك في المشوار الكروي تاعك. صح اخويا، صح. انت ان شاء الله يوفقك انت. صح اخويا. ان شاء الله يا ربي. هيا خلاص خو، صح نخلوك. هيا صح. السلام عليكم. خلينا شوية العنطيطه. واعر صاحبنا، واعر. هيا هذيك شكون يقدر يبعث لي شوية قرنطيطه؟ شوية قرنطيطه، تروح شوية قرنطيطه تاع البلاد. شوية لوبيا. لوبيا. شنو زبيع؟ لا والله ما عرفتش. خلاص شوف شنو غير تضيع. خلاص last person دوكا شكون؟ ونطلعو. خير. He looks a bit old. عمر طلع. عمر hop on. يا عمر طلع معنا. عمر تاع وهراني. نطلع عمر. وين عمر؟ عمر send in your live. ايوا عمار. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. كيف سمك الله؟ سمعني عمر. من وين انت؟ من وين؟ من سيدي، من وهران. وهران. واه غاية. كلشي غاية. غاية شبيبة. غاية. في وهران. الحمد لله. في وهران. أنا في وهران الآن. واه. رانا في ال confinement. Confinement. بالليل علينا لازم نحترموا. لابس طاقية في وهران. مازال ما وليت l'Irlande. مازال مبلعين عليا. حكموك ها؟ ما خلوك. حكموني قال لي احرق احرق. تهبط بلع عليا. واحد احرق. وإسام واش ça va؟ والله انا عايشين خو، راك تشوف كلاي هنايا ضربوا شوية دوره في Warzone، فاهم؟ واش راك تلعب في فيفا؟ لا نلعب Call of Duty. Call of Duty انا نلعب Call of Duty ثاني هكذاك، انا نجوز الوقت. واش زيد تحكي لنا عمر؟ واش تحكي لنا؟ والله والو، البرد خلانا شحال كلشي مبلع. البرد راهي ناقص 3 degrés. ايوا بزاف. راهي زليجه. عمر تاكل قرنطيطه ولا مازال؟ كل يوم قرنطيطه تاع المامو. تحت قرنطيطه نجيب له شوية. والله مرحبا بك. مرحبا. ولوبيا في ال congélateur. كاين اللوبيا ما ناكلوش اللوبيا، ما ناكلوش. كاين اللوبيا ما ناكلوش. جيب له بصح، جيب له يا اخو، جيب لي. شوف قرنطيطه حطها في ال box وجيبها. قرنطيطه بالهريسه. بندف معنا بصح. بندف. شوف عمر انا نخلوه كاين واحد راح يجي معنا. Dédicace وهران. Dédicace وهران. خلاص صح. اصبر قول coucou قبل ما تروح. قول coucou. يا بندف، رانا بندف، راني نحوس عليك بندف. وين راك؟ ابعت بندف. يعيب بندف بصح. لا لا يا بندف. يعيب. بندف يقصر شوية. يعيب يقول لك يا صاحبنا بندف. لا لا. ما عندك والله بندف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما تبدا قول العفسة ديالك اللي دايما تقولها. يقول كيفاش انت تبدا الفيديو ديالك؟ Yo yo my people. يا وهمي. How's everyone doing? Good. لا لا بصح دوك عربية دوك خلاص. بالعربية بالعربية نقولها لكم. باش يفهموا هاي. ما تخافش ما تخافش، غير بالعربية اخي، نهضر غير بالعربية. ايه خلاص واش تحكي؟ ما فهمت فيها والو. دوك حنايا normalement انت تقول لي 9:30. يا قول لي 9:30 normalement انا نقول لك خلاص خليني نفهم دوك نفهم دوك نفهم. يا بورورو شوف انا قلت 9:30 وقتنا لهنا. انا نسيت بلي في الجزائر راهم فايتنا بساعة. انا كنت داير في بالي دوك مازال بقات لي ساعة باش نطلع، بصح مازال. سبحان الله وبحمده. تما درت vite vite وطلعت. كنت هكذا تما خممت شغل راك في الجزائر. ليه؟ لا يا خو في الجزائر وين راك في باب الواد. قدام. لا الحراش الحراش حبيبنا الحراش. ماشي حراش وفي باب الواد حجب قرنطيطه بلوبيا. الله شوف بس كيفاش الحومه؟ صح بند فاير. انت شوف انا نعرفك، انت اعطينا كاش حكاية ولا كاع راهم يسنى احبو كاش حكاية. سبحان الله على بالك سبحان الله هذول كنت لتحتها والله اللي هو يشوف فيها دوكا. انا حنعطي لكم واحد الحكاية. هذول كنت لتحتها مع فاميلتي، قطعوا لي قلبي يا اخو. وعلى يا اخو اسمع، على بالك باللي كل واحد في الجزائر عندهم problème تاع الفاميليا في الجزائر. اللي عايش في الانجليز، اللي عايشين في الانجليز عندهم problème تاع الفاميليا في الجزائر، صح ولا ماشي صح؟ ايه كمل صح ولا ماشي؟ ايه خلاص دوكا هذه حاجة ما فهمتهاش انا دوكا. علاه كي يشوفوك باللي انت راك عايش في الغربة، علاه شغل يحسبوا روحك تقول راك عايش في جنة؟ لا علاش؟ ما فهمتش انا يا اخو. تهبط للجزائر والله ما فهمتها. تهبط للجزائر هذه شحال وهذه جيب لي وحده، جيب لي اعطيني لحسة يا خو، حتى الماكلة حبيتي تاكلوها. علاش بشوية بند. بالعكس بالعكس يا خو باب يا قالوا لي رفقه كل واحد. يا خو شبه رفقه انايا ياك يديروا لك رفقه شوية تشبه شوية شباب كاع يقول لي شبه رفقه. رفقه مزعوق انا خمدهم. لا لا علاش شوف ما شاء الله شباب انت. المهم اسمع بصح والله العظيم على بالك هذوك كنت نهضر مع بابا على بالك بكاني بدا يقول لي على بالك شغل بنيت دار هنايا، انا بنيت دار 3 étages زاك change subject، زاك change subject هكذا. سبحان الله بحمده. Okay خلاص فهمتك. هما كنت يقولوا لي دوكا هذوك بداو يقولوا لي بلي انا رفقه في الجود يا خو. علاه لا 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 يا اخو لا لا. شوف حسام انا جاي لك دوك، ريح برك كيما راك، انا نكملوا مع يا واش قال يا فاقوا. سبحان الله بحمده. المهم نزيد نسقسيك حاجة باك، نسقسيكم بحاجة. كيفاش راكم مع كورونا؟ كيفاش راكم مع ال lockdown اللي هذا؟ رانا كيما يقولوا رانا راكم رانا. انا مع اللوبيا. معاد كراطيطه يا اخو في الصباح عشية. توحش الماكلة تاع البلاد معاد، او غير كارنطيطه ولا غير كارنطيطه واش توحش انت في الجزائر؟ انا شغل حاجة اللي انت نسقسيك قبل زاك حاجة، ثلاث حاجات اللي توحشتهم في الجزائر. انايا شوف ابدا بالاولى deuxième troisième. خلاص دوك نعطيك الاولى رويبه. كي كان سخانه جد رويبه. يا خو رويبه هذيك في رويب بصح لازم تكون في رويب. في congélateur ولا jamais لازم تكون congelée يا خو. يا خو كي تشربها على بالك شغل لسانك يولي يذوب. والله فهمت. وال deuxième يا ال deuxième flash. فلاش. انا على بالك نعطي لكم حكاية اسمعوا. كي كنت صغير في الجزائر كنت نروح نحبط البلاد. كنت يا اخي فاميلتي كانوا في واحد ولا sixième ولا septième étage. كنت دائما نعيط. بعد كي يشوفوه يطلعوا نقول لهم الفراك الفلاش. يحطوا واش يديروا؟ يحكموا المساك تاع الحوايج وكاع. ايه ويحطوا اسمه. الفراك فيه يرموه، نروح نجيب فلاش، نزيد 10 دقائق نعاود نعاود وتزيد تعاود تجيب فلاش كوكا. يا أخو فلاش. كاع les goûts كنت نموت عليهم. اسمع، فلاش ما تفهم فيها والو، على بالك كي عندك زعما شحال عندي ما كليش فلاش يعني. 500، لا كي 500 هذيك تاع النص، ومن بعد تاع الاخرى 1000. صح، 1000 فرانك، 1000 فرانك. deuxième. ال deuxième قلت لك فلاش، troisième لازم نخمم عليها هذه، troisième لازم نخمم عليها. على بالك دوك نقول لك troisième واسمو بيتزا بال thon بالمايونيز. بيتزا بال thon. بيتزا بال thon والمايونيز حبيبنا. واعرة واعره. يا خو تاكل بيتزا مايونيز، على بالك شغل الكوليسترول كاع يجي في جسمك complet. وهذا ما كان. والهريسه، نسيت الهريسه. إيه، شوف دوك نقول لك حاجه، بابا تاني يقول لي هذه تانيك، في الجزائر عندك ثلاث مواكل، عندك مع الصباح تنوض قهوة كحلة وقارو، استغفر الله ما تكيفوش. واش قالوا؟ بديت كيف او ماربولو واه. هذا صغير بيك. انا تمسخروا بها، شنو نقول لهم برك، انا تمسخروا من كيف. استغفر الله، احنا ما نتكيفوش، استغفر الله. المهم كيف غير في ال week-end. لا، شوف عندنا comédien او الاول او ال deuxième. ما عندك حاجه. المهم تعرف في الجزائر قهوة كحلة معك petit pain، ومن بعد كاين اللي حاب شمه ولا تعرف الدخان. المهم ومن بعدك مور. ما عمرك كي تكون في رمضان راك تمشي للدار قبل الاذان وتصيبهم كاع بالقهوة وقالوا. كاع. اسمع، بصح على في الجزائر كاع في ال coin ثاني كاع يحكموا بلاصة coin بلاصة ويقعدوا تماك مصباح العشيه. خاطرش. نقول لك عفسه، ما نكذبش، انا واش توحشت في الجزائر ثاني؟ القصره في الحومه، فيها ولا ما فيهاش؟ صح. قصره والله، قصره دومين. قصره في الحومه واعر. ان شاء الله الباقر. واحد قال لي، اسمع، واحد والله. يا حشه مو حشه. اسمع. حشه تجيب حشه. اسمع. ما تكذبش. اسمع، واحد قاعد بيها، واش قال لي؟ ريفكا light. يا اخا يا اخا يا اخا يا. شوفوا les questions شويه، واش كاين les questions؟ خلاص بنت في وقتك. جزاك الله خيرا، شكرا جزيلا، نحبكم كاع كيما راكم. اصبر، اعطينا شي reminder quick هكذا قبل ما تروح حاجه. ايه، فكر عطي لهم كاع عفسه. دوك نقول لكم حاجه، دوك نقول لكم حاجه. حاجة sérieux، خلاص خلاص. sérieux sérieux. انما المؤمنون اخوه، وحنا في ثلاثة اخوه، نموت عليكم ونحبكم وربي يبارك فيكم، وان شاء الله علي يولي professionnel حتى الفوق ويماركينا 30 buts كل عام، وان شاء الله معاد يكون افضل photographe و vidéographe في العالم. وكوميديا، ما تنساش كوميديان ثاني. وكوميديان في la chaîne Canal Algérie A3 و شفتني صويره حدايا هي صويره. Canal Algérie A3 وناس ملاح سيتي، جزاك الله خير. بارك الله فيك ريفكا. الله عطيتنا شوية كسرة بيا، صح. يلا هي، السلام عليكم. هي صح les hommes. هذاك خونا بندف، خونا بندف. دوكا شو نقول لك؟ شكون؟ حسام. حسام، انا نحوس على حسام، نراك. اين انت يا حسام؟ شوفوا. اين انت؟ شنو ما يطلع معنا؟ You sit on chat before it turns off. That's why it's moving slow. قريب من التليفون حكم ضافة 1%. شنو ما كاشو connexion وقيل. شوف نزيدو نطلع حسام، نراك. Search him up. هاوليك. يا حسام وين راك؟ يا حسام دوك. Said you froze. خلاص راني راكم تشوفوا فيا ولا لا؟ لا Yes back. عاد ولات. ولات خلاص. تاع سامي. سامي هيا نشوف. تاع شموش طلعوا. يا. كوني هم يقولوا connexion. يا سامي ما كاشو. راك أسامة connexion راهي عيان. من عنده. Connexion ديالهم. سامي السلام عليكم. واش راك؟ كيف حالك يا صديقي؟ الحمد لله. واش تحكي؟ وأنت كيف حالك؟ والله غير مستقبل كما يقولوا الشباب. لا الحمد لله الحمد لله. الحمد لله والله الحمد لله. وانتم؟ والله غيرك تعرف كيفاش. من وين انت يا سامي؟ وين راني؟ من وين؟ انا من وين في البلاد؟ نص طلياني نص جزائري. نص طلياني تقدر صح تقدر تشوف طلياني. كاين ما هذيك. في النيف وفي العين. شعر النيف. في الألبوم. وين في الجزائر؟ الله يا ربي. واش خو؟ وين من وين في الجزائر تسكن انت؟ انا؟ ايه. شباب بالوزداد. قلت ولاد العاشور خويا. ولاد العاشور ما شاء الله. Dédicace كاع الناس تاع العاشور. والله dédicace ولاد حومتي. ولاد حومتك واش تقول لهم؟ واش تقول لهم كاع؟ والله نموت عليهم. قول شعب الجزائر انت واش عندك باش تقول لهم؟ واش عندي باش نقول لهم؟ يا اخو هذوك العباد نقول لهم صبروا برك يا اخو، راهم شوية في بلاصة شوية. صح. لا هضره صح. عارف معاك في مثل الصبر يا اخو، surtout مع حد المرض هذا راهم شوية. صح لازم الصبر، لازم الصبر، عنده الحق. والله لازم صح. والله غير عايشين يا اخو، عايشين خير من هنا. صح تهضر صح. لا كلش مغلق، كلش مغلق، الموتى، البرد. عارف تمشي سميشه شوية. ايه صح شوية سميشه، شوية بال في الحومه شوية. واش خصنا سميشه؟ تخرج عمي موحى والبرا. صح عارف. وانتم كل يوم كيف entraînement. انا entraînement والله خير صعيبة. خير سامي. سامي واش توحشت في الجزائر؟ واش توحشت؟ هذه فيها تخميمه، هذه مليحة. توحشت محاجب يا اخو. عفسه واعرة هذيك محاجب. محاجب حرين. حرين لازم تكون في البحر. شوف تكون في البحر ويجي يا محاجب سخونين، محاجب سخونين سعيدة باردة. سامي ديرهم تاع قش البيع. وبلا فورنو فريشيدير شوليدير. عاود. وبلا فورنو فريشيدير قش البيع. ولازم يعاود فمو يعاودو كاع. عقداش يقول عقداش. شوف 6:00 جويت غير الفجر، صلينا الفجر. قبل الفجر. لا مور فجر. شو تعرف هذيك كي تعاود ترقد راك. ايه هذاك وين عاود حطيت راسك، هذاك وين عاود حطيت راسي بدأ عاد نوض. هذيك هي الرقده المليحه. النوم كيف يقول الديفون العميق. واسمع ماشي غير يجوز هذاك، شوف يجوز مول السردين، ومن بعد يجوز مول البطاطا والطوماطيش، ومن بعد يجوز مول الطابله والفرن. يا اخو بنادم حب يرقد. بصح ما تقدرش هذا فايس انت وحجم. ايه هذوك هما اللي والله تفكر فيهم، هذوك هما اللي تفكر فيهم كي راك في الخبز يابس. واحد يجي لك يحوس على الخبز يابس، يا خو jamais يسمح لي. قبل ما تروح تقميمه جديدة، jamais خممت واش يديروا بالخبز يابس. كاين دير كتعطى في الشوربة دوب صح، ولا كيما جديد. الشوربة باطل. يعاودوا يبيعوه، يعاودوا له البيع ولا كيف؟ يا اخو كي تجي شوربة هذيك، الشوربة المحمره هذيك تجي سخونة، يرميها يا اخو يرميها تبرد. تبرد وين تبرد؟ هذيك صح. تبرد تفتح شايف. صح، في الجزائر ياكلوا، شوف، ياكلوا الطعام بالخبز، ياكلوا الدلاع بالخبز، العنب بالخبز، ياورت شفتوهم كلاوان بالخبز يا اخي. والاخر قهوة مع الاخر قهوة مع البسكت. يا سامي قبل ما تروح عاود هذيك الاخرى. ايه عاود اختار. هذه dédicace كاع ليهم كاع. طابلة فورنو فريشيدير. خلاص صح اخويا. السلام عليكم. يا سامي. انا زبالة. شفت هذاك صاحبنا سامي واعر. خلاص this the last person خلاص دوكا. هذا ما خلاص شنو واش درنا؟ فيها ولا الفلتر؟ يا كيفاش تنحيها؟ ما عرف. شنو كيفاش تنحيها؟ كيفاش كيفاش نحيها؟ ليك كيفاش نحيها؟ قالك انس عادوس. انس شوف نطلعوا الاخر ده وين انا تبعت ال request. نحوسو شكون نطلعو. شكون كاين؟ بعتوا باش نطلعوك. ايوا اسامة وين راك؟ السلام عليكم. صح اخو. هاو الراجل، هاو الرجال، واش راك؟ ça va؟ كيفاش bien؟ واش تحكي؟ انا اخو الحمد لله، شوية sport شوية خدمة. bien bien. يا انا على بالي، انا على بالي انت تعرف تقصر bien. يا اعطينا كاش قصره bien نقصروا عليها. هاي واش مقصرة اخو؟ par exemple مليحة دوكا كورونا تقرا كتابات كدا، هاد العفايس ملاح. وشنو كتابات؟ والله bien خو. الحمد لله. نجيب لك ليديا. الدراري يحبوا يلعبوا. يا علي ليلي bien. عيطلع. علي عيطلع. ليلي واش راكي ça va؟ ويهضر معاك. حشمت. ما تحلبش. حشمت توحشناك ليلي. تعرف شكون تحلب. اللي يعطيني bisou. عطي له bisou ليلي. حط حلال. ما حبيتش. ما حبيتش معليش. كيفاش خو؟ واش راك داير فيها؟ غدوه الماتش. غدوه ان شاء الله خو. ما حاسبني ب doublé يا كيما قلت لك. ان شاء الله خو، ان شاء الله. ادعينا برك. ان شاء الله خو، فيها خير. ان شاء الله. وطريني برك sérieux هذا ما كان خو. باينة. وصبر خو، la patience، لازم la patience. لازم bien sûr. oui ليلي. bien sûr. واش تانيك؟ واش كاين؟ واش تحكي؟ واش جيت؟ ميت اخو كيما قلت لك، خدمة شوية تعرف business. راك دير sport بصح هكذاك. oui خو لازم sport. نقول لك حاجة، شوف live الجاي انا مريض من l'épaule ياك على بالك. الله بصح شوف هذيك دوك في الوقت اللي رانا فيه، الوقت اللي رانا فيه بال confinement لازم sport، لازم sport يعاون بزاف. يعاونني خو. ايه bien sûr. عليلو قول لهم كيفاش كنت نلعب، شوفوا خونا لهنا ما شاء الله gaucher يدخل. سمعت كيفاش يدير بيه دوك. نفهموا كيفاش يدريبلي، شغل محرز ما شاء الله، joueur grand joueur محرز. اسامة كيفاش كان يدريبلي كيما محرز gaucher، بصح يدخل بيه يعاود يخرج les crochets كل كي يدور بصح من بعد الحمد لله اخو مكتوب بعد صبر مكتوب الحمد لله الحمد لله الحمد لله. راك شايف خو رانا نديرو في عفايس واحد اخرين كيما ال e-commerce الي راك تعرف خو مع marketing كذا الحمد لله. تعلم راك تعرف العقلية. لا يعرف هذا تعلم اونلاين. خو parce que ماناش نخدمو في ال restaurant كلش حابسين ياك. راكش دير ديليفري ومن بعد نكسرو عليها. يا خلاص ومن بعد نزيد نقصرو. à part ça معاد كيفاش خو كاش les clips؟ الحمد لله يا خو رانا راك تخدم شوية انا مع كورونا. ان شاء الله يفتحوا الجزائر نجوا ان شاء الله. اسمع تهلا لي فعلي لوبر. لازم شوية لوبيا قلتها. شوف تعيش يا اخي كنت سمعت كارنطيطه وبيتزا تعيش. ابعث لي كارنطيطه. اسمع تبعو يضيعك يا اخو، ابعث لي كارنطيطه برك، ابعث لك l'adresse، ابعث لي كارنطيطه. oui خو كارنطيطه ما كاش خو، انا خاطيني راني ناكل غير خضرة والفاكهه. فقولي ما شاء الله. bien راك دير footing. هو يدير تقسي عليه لو يقول لك هو يدير ويبعث لي دائما ما شاء الله. يبعث ويدير. انا نشوف بلي شغل زدت في شوية ما شاء الله. ومن بعد تشوف صاحبي ما شاء الله ما شاء الله. زين تحبش زين ما تحبش. هيا خلاص اسامة نخلوك كمال، نخلوك خو ومن بعد نزيدو نقصرو. بيبي ومن بعد نقصروك شايف. بعث لي العادة. خلاص خويا صح. السلام عليكم. اسامة les zones. يا كاع les zones، كاع اللي راهم في ال live كاع les zones. دوكا نخلوكم نعاودوها كاش خطره و bonne nuit كيما نقولوا. جزاك الله واحد من الجزائر بصح. نزيدو نطلعوا واحد الاخر دوك خلاص هذاك هو خلاص. شوف نزيدو واحد وخلاص. لا غير صحابك مساكن. وين راك تمسخر بيا كاع؟ شكون نعرفو غير اسامة اللي نعرفو. شكون كان بيرين؟ هاي الاخر دوك او الاخر. هاي اللوبيا تاع الوهران. اروح جيت اكل عندي اللوبيا. اللوبيا ها اللوبيا. يضحك يا عمر. هكا مع هذاك ما حبش يريبوندي مزيان سي. شكون نسي this action. ما حبيتش نمشي. شكون خير واحد مدني او في مدني connexion يتقيها رجال. السلام عليكم خويا. السلام ورحمة الله. شوف راحت l'électricité لو يشرب الضوء يا خويا. كان عندك بالشعر الضوء l'électricité راح ناس جاوب. connexion عايش مرة جاي نزيدو سي. يا خلاص خاوة قاعد نسلموا عليكم قاع. الله في روحكم. السلام عليكم والمرة الجاية إن شاء الله. ومع الكورونا بالك وقاع خلاص. صبروا صبر. إن الصبر الجميل.